السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة من فكر تاني، وأنا دكتور كريم علي. ساعات كتيرة بأهرب من الصدام مع الطب اللي أنا درسته، مع الدكاترة واللي بيعملوه، وأمي تقول لي مالكش دعوة بحد، ما تخبطش في حد، خليك في نفسك، قول لي الناس اللي عندك ومالكش دعوة بحد. لغاية ما بتيجي قصص قدامي، بتيجي أحداث قدامي. امبارح واحد صديق اتصل إن أخته حصل لها شلل في العصب السابع، اللي هو الوش بيتشد في ناحية واحدة، فراحت لأستاذ جامعي في المخ والأعصاب وحصل اللي حصل. أنا هقول لكم اللي حصل، هقول لكم اللي في دماغي، وانتوا تحكموا. رسالتي لدكاترة المخ والأعصاب مع عائلة فكر تاني. أنا كريم علي، نتقابل بعد الفاصل. أهلا بيكم. التهاب العصب السابع أو أي عصب في الجسم أو أي التهاب في الجسم عبارة عن إيه؟ الجسم بيشوف حاجة غلط فيروح ناحيتها، يوصل الدم بزيادة فيحصل التهاب. يعني مكان الالتهاب ده يحصل إن الجسم حاجة من بره وحاجة من الجسم يخبطوا في بعض، فخلايا تموت، فيحصل تورم في المكان أو يحصل صديد لو في خراج أو حاجة. نفس موضوع الالتهابات. موضوع العصب السابع بالذات، العصب السابع ده طالع من المخ وبيمشي من ورا الودن ويجي يغذي الوش، عضلات الوش والعين، الدموع بتاعت العين. فلو حصل التهاب عصب سابع، نصحى الصبح تلاقي وشك ده مش عارف تحركه. تعرف ازاي؟ طول ما في تون او طول ما العصب شغال، الاتنين العصبين شغالين وشادين الوش او سليم. لو واحد حصل له شلل يبقى ده بيشد وده مرخي، فالناحية السليمة تتشد، الناحية دي ما فيهاش أي علامات. الكرمشة دي تروح، الدايرة دي تروح، الكرمشة دي تروح بقى فلات، والشد في الناحية السليمة لأن ما فيش حاجة بتقاومها الناحية التانية. العين تبقى ناشفة وجافة لأن ما فيش عصب بيقول نزلي دموع. البق يبتدي يريل لان دي مش قافله كويس، فتحصل رياله او يحصل ساليفيشن، يحصل زياده في اللعاب فتنزل. ده التهاب العصب السابع. الطب بيقول اسبابه يا اما التهاب فيروسي، عندك هيربس، مرض الايدز، ابشتنبار، اي فيروس عمل التهاب في العصب، او المناعه بتاعت جسمك قلت لاي سبب، من اهمهم العصبية الشديدة. الكورتيزول العالي يعلى يقوم مقلل المناعة زي ما احنا عارفين. فاللي يتصاب العصب السابع تصحى الصبح تلاقي وجع ورا ودنك، تاني يوم تلاقي الشلل حصل لك. عشان كده بنقول اوعى تنام وانت متعصب، العصبية مدمرة لكل حاجة. اوعى تنزل في الهواء الساقع او الصبح، غطي ورا ودنك عشان العصب ورا الودن مش في الوش. يا دكتور اللي حصل وحصل شلل للعصب السابع او حصل التهاب شديد في العصب السابع، يقوم اللي حوالين العصب ده وارم لانه التهاب، فيقوم ضاغط على العصب فيحصل له الشلل اللي احنا حصلنا له. ده اللي بيحصل في الجسم اللي احنا ما نعرفوش او الناس ما تعرفوش. يجي لي انا كدكتور الروشتة اللي جت قدامي فيها الاتي، وده كل الدكاترة بتعمل كده. اول حاجة، ده التهاب، ادي كورتيزون اول مصيبة. تاني حاجة، ده هيقعد عليه شهر او شهرين الكورتيزون، فحم المعدة، اديله مضاد حموضة. تالت حاجة، اديله مضاد التهاب. رابع حاجة، ادي قطرة للعين عشان ما يحصلهاش قرع عشان ما فيهاش مية. خامس حاجة، ادي فيزيوثيرابي، يعني يروح يعمل جلسات عشان العضلات لو ما جالهاش حركة مع الوقت ممكن تموت، فانت حركها عشان ايه؟ لغاية العصب ما يشتغل تاني ويبتدي يحرك العضلات. تعالوا نمسك العلاج اللي احنا درسناه في الكتب اللي اساتذة المخ والاعصاب بيعملوه، وانتوا احكموا صح ولا غلط. انا مش هقول رأيي النهارده. اول حاجة الكورتيزول عشان هو مضاد التهاب رائع. طيب حضرتك يا دكتور قلت لي سبب الالتهاب ده يا اما عصبيه
يا اما التهاب فيروسي او التهاب بكتيري. طب حضرتك ما هو لو عصبيه يبقى سببه ان الكورتيزول عالي في الجسم، ادي كورتيزون تاني ليه؟ واحد، انتوا ردوا. اتنين، يا دكتور حضرتك الكورتيزول بيقلل مناعة الجسم، كل الناس عارفة كده، الناس اللي عندها أمراض مناعية بيمشوا على كورتيزول بيقلل المناعة. طب حضرتك ما انت لسه قايل لي ده التهاب بكتيري ولا فيروسي، واللي عندهم الايدز بيجي لهم شلل العصب ده عشان ما عندهمش مناعة. طب ما الكورتيزول بيقلل المناعة. اتنين. تالت حاجة يا دكتور الكورتيزول بيعلي السكر، الناس اللي عندها سكر واللي ماشيين على الكورتيزول كتير بيجي لهم مرض السكر. ليه؟ لأنه بيبوظ الأنسولين فبيخلي السكر يعلى في الجسم فالواحد يجي له سكر. طب ما حضرتك يا دكتور السكر لما بيزيد الالتهابات بتزيد. أنا مش هرد، أنتوا تتكلموا، عشان النهاردة أنا قلت هدم معبد الطب اللي احنا درسناه. طيب حاجة تانية، مضادات الالتهابات اللي احنا بناخدها دي يا دكتور سم قاتل للكلى. اي نوع بروفينات ونيوروفينات، كل حاجه في الدنيا لو مشيت عليها اكتر من مرتين في الاسبوع بتزود الجلطات بتبوظ مناعه الجسم وبتخلي الكليه تعمل لود وبتجيب فشل كلوي. عايز حضرتك امشي على مضاد التهاب 3 شهور؟ انتوا ردوا. وبعدين الفيزيوثيرابي ده لازم، ما فيهاش كلام. طيب ادي اللي درسناه في كتب الطب وادي اللي الاساتذه بيعملوه مع العيانين. تعالوا بقى احنا نفكر عائلة فكر تاني، نفكر نشغل مخنا ازاي نحل ده بالترتيب، بالتفكير العقلاني اللي المفروض اي حد عنده عقل يفكر ويعمل اللي احنا هنقول عليه ده. في التهاب في الجسم والتهاب عصب، ماشي. اول حاجة، هل الدكاترة بتكلم العيانين نمنع اسباب الالتهابات او نمنع الاكلات اللي بتزود الالتهاب في الجسم؟ ما جابوش سيرته. امنع السكريات لانها بتزود الالتهابات، امنع اللبن عشان بيزود الالتهابات، امنع البقوليات عشان بتزود الالتهابات، امنع الجلوتينات عشان بتبوظ الامعاء، والمناعه كلها جايه من الامعاء. يبقى احنا منعنا الاكل اللي بيسبب الالتهابات، ادي اول حاجه. تاني حاجه، ازود مناعه الجسم وليس اقللها بالكورتيزون. ازود مناعه الجسم ازاي؟ التنفس الصحيح بيزود المناعة، النوم الكويس بيزود المناعة، المعادن والفيتامينات اللي هتكلم عليها بتزود المناعة، تحسين الجهاز الهضمي واخد بروبايوتيك بيحسن المناعة، اخد عسل بيزود المناعة، اخد مانوكا هاني اللي هو عسل المانوكا بيزود المناعة، حبة البركة بتزود المناعة، البصل والثوم بيزودوا المناعة، الجنزبيل او الزنجبيل والكركم بيزودوا المناعة. حد اتكلم على الحاجات دي؟ لا، ادي كورتيزون. الحاجة الثالثة، أقلل الاسترس. مش انت حضرتك قايل لي ده سببه الزعل؟ طب ما أقلل الزعل، أقلل الكورتيزول العالي في الجسم، أدي حاجة تقلل لي الكورتيزول. الأشواجندا بتقلل الكورتيزول، الرياضة بتقلل الكورتيزول، حتى الشاي الأخضر بيقلل الكورتيزول، فيتامين سي بيقلل الكورتيزول. حد اتكلم في الحاجات دي؟ ده اللي احنا بنعمله. قلل الالتهابات وزود المناعة، خلي الجسم يحارب هذا الالتهاب. النقطة الثالثة، قوي العصب. قوي العصب. ليه العصب السابع او اي شلل بياخد شهور لسنين؟ لان العصب انت عشان اي حاجة تجدد لازم ليها دم كتير. ما هو الدم اللي بيجيب الخلايا وبيجيب الاكسجين وبيجيب الخلايا الجديدة وبيجيب المضادات الحيوية تغسل. فانت على قد كل عضو في تغذية دموية كتير تلاقيه خف بسرعة. فانت لما يتقطع الجلد اسبوع خفينا، العضله تتقطع شهر خفينا، العظم اتكسر شهر ونص خفينا، في دمويه. انما العصب ما فيهوش دم كتير، ملوش تغذيه دم، فبياخد له من شهر ل3 ل6 لسنه عشان العصب اللي حصل له التهاب يخف. يبقى احنا فهمنا ليه العصب دلوقتي بيتاخر، لانه الفتحه بتاعت الدم ليه قليله قوي. فمعلش يعني اللي بيجي للقلب في يوم، واللي بيجي في الكبد في اسبوع، ولا اللي بيجي في العضله في شهر، بيجي للنيرف ده او العصب في 6 شهور. فهمتوا ليه؟ فانا عايز تغذيه مناسبه للعصب. فيتامين د، من غير فيتامين د عالي في جسمك العصب مش هيتصلح. انسى. من غير اوميجا 3 موجودة في جسمك العصب مش هيتصلح. انسى. من غير مضادات أكسدة، أنتي أوكسيدانت، جلوتاثيون، سيلينيوم، كروميوم، الأحماض الأمينية كلها
مهمة جدا عشان التهاب الأعصاب يروح. ادي فيتامين د بجرعات عالية من 5000 ل 10000 في اليوم. للمرة المليون ما تخافش من فيتامين د، محدش جاله تسمم بفيتامين د سمعناه قبل كده. ال10000 اللي انت بتاخدهم 10000 بيمتص منهم 20-30% والباقي بينزل في الحمام. الجسم ما عندوش القدرة انه ياخد كل الكمية، فاحنا بندي 10000 هيوصل لجسمك 2000-3 اللي انت محتاجهم كل يوم. اوميجا 3 مهم جدا. يعني مش هتكلم على اوميجا 3 اتكلمت عليه يعني مئات المرات. ادي كل المعادن اللي لازمه لجسمك. قبل ده وده فيتامين ب. فيتامين ب 12 مهم جدا للاعصاب. فيتامين ب 3 مهم جدا للاعصاب. ب كومبلكس، يعني ب كومبلكس كلها مهمه للاعصاب. يبقى انا ككريم جالي واحد عنده شلل العصب السابع ووشه يا عيني يعني مشدود، هعمل له ايه؟ واحد، همنع الاكل اللي يمنع الالتهابات، الخلاصه. 2، ازود مناعه الجسم بكل السبل، نوم وتنفس ورياضه وكل الحاجات اللي احنا قلناها. ادي الحاجات اللي تغذي الاعصاب، فيتامين د، اوميجا 3، فيتامين ب كومبلكس. ادي سيلينيوم عشان الانتي اوكسيدنت تضيع اي التهابات في الجسم. وممكن ادي حليب الشوك او السيليمارين عشان الكبد ينضف. الكبد لو نضف بيساعد عمليه الاميونيتي بشكل رائع جدا. ده وطبعا الفيزيوثيرابي، ولازم اطرف العين عشان احميها من اي قرح. ده العلاج اللي انا هديه لمريض الشلل، شلل الرجل، شلل النصف. ده في حاجه نقطه مصيبه تانية. العيانه اللي جت يعني اخت صاحبي دي قال لي ده وشها نص اتشل والايد والرجل. قلت له ازاي يعني؟ ده مش عصب سابع يا حبيبي. العصب السابع بيدي الوش بس، انما لو حاجه في المخ او اعلى تدي الوش الناحيه الشمال والجسم الناحيه اليمين، او الوش الناحيه اليمين والجسم الناحيه الشمال. دي حاجه في المخ يا حبيبي. فاوعى يجي لك عصب سابع او انت تفتكره عصب سابع ويكون معاه جسم. العصب السابع ما بيديش الجسم. لو في حاجه في الجسم انت بتتكلم في حاجه في المخ، غير الدكتور. العصب السابع بيدي الوش بس، ملوش دعوه بايد وبرجل خالص. ايد ورجل يبقى المستوى عالي جايه من فوق. دي نقطه مهمه قوي عشان ناخد بالنا منها. يبقى خلاصه كلامي اللي احنا درسناه في الطب ينافي العقل، ينافي العقل. لا تقلل المناعه باي شكل. ما تستخدمش الكورتيزون باي، ده بيقلل المناعه وبيجيب مرض السكر وبيعمل سمنه وبيعلي الضغط. يعني انا اقول ايه؟ ده احنا ضيعنا عمرنا ان احنا مش عايزين نسترس. ليه؟ عشان الاسترس بيعلي الكورتيزول. فانا ادي كورتيزون من بره؟ انا مش يعني ماذا اقول؟ انتوا احرار، انتوا فكروا، انتوا فكروا. يعني انا بحب في عائله فكر تاني ان احنا بنستخدم العقل البشري والفطره البشريه. هل هذا ان انا اقلل مناعه العيان واديله كورتيزون يمشي عليه 3 شهور عشان الكورتيزون مانع التهابات قوي؟ ماذا اقول؟ دي رسالتي والاف الامراض. ده والروشته اللي كان فيها الانتودين. يا دكتور يا حبيبي يا جميل، لما ادي حاجه تمنع حموضه المعده، امنع الحمض. طب ما هو الفيتامين ده مش هيتهضم، هتصلح العصب ازاي؟ الفيتامينات مش هتتهضم والمعادن مش هتتهضم، هتصلح العصب ازاي؟ البروتين مش هيتهضم من غير حمض، هتدي الجسم بروتينات منين عشان يقاوم الالتهاب ويصلح العصب؟ الدنيا عقلكم. انا على فكره مش متعصب، انا ريلاكس، أنا هادي يا أولاد، أنا هادي. تمام؟ الدنيا عقلكم. ليه يا حبيبي تمنع حمض المعدة؟ عشان أحمي المعدة من الكورتيزون وأحمي المعدة من مضادات الالتهاب. يبقى الحاجات دي مسممة، طب ما تديهاش أنت حاجات طبيعية بدلها. إيه رأيك؟ مش حاجة جميلة يعني مش حاجة جميلة اللي أنا بقوله ده. اوعوا تاخدوا حمض، حاجه توقف الحمض. انت كده بتعادي الطبيعه، بتعادي النظام اللي ربنا خلقه. اوعى تاخد كورتيزون من بره. كورتيزول جسمك لما يعلى بتدخل في سواد. انت تجيبه من بره، صلح المناعه وامنع الالتهابات، واصبر واستنى، عصبك هيبقى تمام وهيرجع احسن من الاول. دي رسالتي للي احنا درسناه في الطب، ودي رسالتي لعائله فكر تاني. فكروها. ويعني ماذا أقول؟ شكرا ليكم ان انتم كملتوا معايا لاخر الحلقه، وما توفيقي الا بالله، عليه توكلت واليه انيب. نتقابل المره الجايه. سلام عليكم، باي.